السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الناس ديال موزار، اليوم عرفتوا بأن دازت الدورة ديال ماي 2023، دورة دازت مغلقة parce que السلطة الإقليمية عطات الأمر باش تدوز مغلقة. السبب ما عرفتوش، هذه الدورة الرابعة اللي دازت مغلقة بالأمر ديال السلطة الإقليمية. mais علاش ما نعرف. انا اللي كنقول باش تحمي المعارضة اللي كتصوت ضد المشاريع او ضد المصلحة ديال ايموزار، ديال البلاد، ديال المواطن، وباش المواطن ما نعرفش بالناس ديال هاد المعارضة كتحمي كتصوت ضد هاد المشاريع. باش ندخلكم في الدورة، نعطيكم les points اللي ما تصوتوش عليهم، ما تصوتش على حتى واحد، نعطيكم les points المهمين. المهمين هما بحال دابا الدعم الجمعيات، الدعم الجمعيات، الجمعيات ما عندهمش فلوس، الجمعيات خصهم الدعم، الدعم كنعطيوه حنايا، كندوزو في الدورة. عندنا جمعيات الرياضيين، عندنا جمعيات ثقافية، عندنا les dialyses، جمعية اللي كدير ال dialyse، الناس خصهم المعاونه، خصهم نعطيوهم كل واحد حقه في الدار. هاد ال point ما داش، ما صوتوش معنا عليه، ما بغاوش يعطيو الدعم للجمعيات. ما عندي ما نقول. كاين شي حاجة اللي مهمة، هو التدبير المفوض ديال الشركة ديال الازبال اللي ما داش، اللي هذه الرابعة هاد المرة ما كدوش. حنايا دابا كنهزو الزبل حاشاكم بالخدامات العرضيين، الخدامات الانعاش، وكنهزهم بالكاميو ديالنا، بالمازوت ديالنا. الحمد لله قدينا نقيو شوية، mais اولا ما غيبقالناش الفلوس باش غادي نكملوا هاد العمل هذا، parce que كان عندنا 80 مليون ديال العرضيين، ردوه سيد العمالة ردها لنا 40 مليون، ما عندناش دابا من الفوق باش نخلصوا العرضيين. المازوت حتى هو دخلناه باش نحولوا فلوس من جهة لجهة باش يكون عندنا المازوت، باش نخدموا الكاميونات، باش نحيدوا الزبل ديال المواطنين ديال ايموزار. كنظن هذا هو دابا اللي كاين. مشكل كبير، المواطن ولا كيدابز بيناتو. دابا طرالنا واحد المشكل كبير، ماتت لنا واحد المراة اللي دابزت مع ال voisin ديالها. علاش؟ على الزبل، لا ما تحطوش هنا، لا حطوه هنا. حنا ما نقدروش نديرو داكشي 100%. ها هما جاو دابزو، ضربها بحجره قتلها، واحد مشى للحبس خلى عائلته، مرا ماتت خلات عائلتها. علاش؟ حيت الناس المعارضة ما بغاوش يصوتوا علينا على الشركة ديال الازبال. هذا واش جايبيه ليا انا ولا جايبيه المجلس؟ هادشي جايبيه الموزار، ماشي مشكل. كما كان الحال عطيتكم les points. ناس الموزار اللي زادت هاد القضية والزبل ما قديناش نجمعوه، parce que ما بقاوناش les moyens باش غادي نجمعو الزبل، وغنشوفو كي غنديرو. انا هادشي طلع لي في الراس، انا هادشي ما بقيتش كنتحملو. انا وليت كنحشم من المواطن ديال الموزار، نتلاقى معاه ويقول لي راه عندي زبل هنا ولا عندي شي حاجة هنا ولا pardon. هذا هو المشكل. الله يعطيكم السر. الناس ديال الموزار ما بقاوش عندنا الفلوس. بغينا في هاد الدورة هادي بغينا نحولوا الفلوس باش نخدموا باش نحيدوا الزبال للناس ديال الموزار، وما تصوتوش معنا. انا كنشوف بالنسبة لي انا، هما دابا كيقولوا كيديروا هادشي باش زعما الرئيس غيتعزل، انا غنتعزل، انا ما شفار ما داروا باش يعزلوني، ما عندهمش les poids ولا les raisons باش يعزلوني، هادشي دابا غير كيحلموا. mais انا ولد مزار، انا بغيت نخدم هاد البلاد، mais هكا ما نقدش نخدم. انا كنقول لي وتم مع المجلس ديالي اللي كاين دابا، كون غنحلوا هذا المجلس ونعاودوا الانتخابات بحال اللي تعاود افران، والناس ديال المزار راهم واعو. وانا كنظن هاد الناس دابا اللي كيصوتوا ضد هاد المشاريع وضد مصلحة البلاد ما غيعاودوش يطلعوا. داكشي علاش كنقول نقدو ديك ما نعاودو نفتحوا هاد المجلس ونعاودوا انتخابات ونخدموا هاد البلاد بالناس المعقولين والناس اللي بغاو يخدموا. وانا كنقول لكم سمحوا لي لي نقصت في حقكم، بالحق كاين الله سبحانه وتعالى. شكرا والله يعاونكم. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو معنا في la chaîne YouTube وبارطاجيو المحتوى في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنساوش ديروا j'aime.